يومان لم تلد الأيام مثلهما، يوم أسرني ويوم زادني أرقا، يوم حسين على صدر النبي به، هذا اليوم الأول. ويوم شمران على صدر الحسين رقاه. لما صعد شمر ابن ذي الجوشن عليه لعائن الله على صدر المولى أبي عبد الله الحسين، نظرت العقيلة زينب بأبي وأمي وهي تكلم الشمر تقول له ونا يا ظالم لا تحز الراس، يا ظالم يا ظالم لا تحز الراس، والنبرخ لما يبطل حسين يا اخويا، برخ لما يبطل حسين، عتب مالي على اخواني على اخواني. المن العتب يا مولاتي؟ تقول عتب للبلغري الحق علي يا امير المؤمنين، عتب للبلغري الحق علي هم بيكم ويعودني زماني واشيل الراس بيكم يا اخواني، ورد الهيبتي ورفعت مكاني، واشوف حسين والعباس الازهر. انا عباس بالله منين اجيبه وراوي حال اخته الغريبه، عباس بالله شلون اجعده يما ورتشب جفوفه فوق زنده. اكو موقف يذكرون ارباب السير والمقاتل، يقولون حاد الضعين لما اركبوا زينب على نياق هزل، واراد الحادي ان ياخذ زينب وبنات الحسين عليهم السلام، نظرت زينب الى الحادي قالت له يا حادي بالله عليك الا ما مررت بنا على جثث القتلى، تقول له يسرى يا حاد النوق مر بينا يسرى، على المال يمين وماله ويلي يسرى، واقول له خواتك ترى هاليوم يا عباس والله يسرى لابن زياد ودوه نسبيه. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. آمنا بالله صدق الله العلي العظيم. صلوا على محمد وآل محمد. الآية المباركة التي تليت على أسماعكم من سورة الأنبياء رقم الآية 105. وأول ما بدأت هذه الآية المباركة بدأت بالكتابة
قال الحق ولقد كتبنا في الزبور. والكتابة في القرآن الكريم لها عدة معان أخواني آبائي. مرة الكتابة بمعنى قدرنا قضينا بمعنى الوجوب، مرة تأتي الكتابة في القرآن الكريم بمعنى الوجوب، مرة تأتي بمعنى القضاء والقدر، يعني ولقد كتبنا ولقد قدرنا ولقد قضينا. مرة تأتي قلنا بمعنى الوجوب، مثلا على سبيل المثال بسم الله الرحمن الرحيم كتب عليكم الصيام، جاءت الكتابة بمعنى الوجوب، كتب عليكم الصيام. مرة تأتي بمعنى هذه الكتابة العادية التي يكتبها الإنسان، الذين يكتبون الكتابة بأيديهم. فالكتابة في القرآن الكريم لها عدة معان. إذن القرآن الكريم في هذه الآية المباركة قال الحق بسم الله الرحمن الرحيم ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر. إذن لابد أن نعرف ما المقصود من الزبور وما المقصود من الذكر. يعني الله تعالى يقول ولقد كتبنا في الزبور، ما هو الزبور؟ نعرف الزبور من خلال البحث إن شاء الله. من بعد الذكر، وكذلك نعرف الذكر من خلال البحث إن شاء الله تبارك وتعالى. وللزبور معنيان، الزبور له 2 معاني. المعنى الأول للزبور بمعنى الكتابة، لأن كل الكتب السماوية تسمى زبور، الزبور زبور والصحف زبور والإنجيل زبور، إلا القرآن الكريم ليس بزبور. راح تقول لي شيخنا مو أنت قلت كل الكتب السماوية تسمى زبور؟ أقول لك نعم، لأن الزبور اجى مكتوب والصحف اجى مكتوب والإنجيل اجى مكتوب، إلا القرآن الكريم ليس بزبور، لأن اجى مقروء اقرأ باسم ربك، أول آية في القرآن الكريم اقرأ. القرآن الكريم لم يأتي كتابه إنما قراءة، اقرأ أول آية في القرآن الكريم. فالزبور المعنى الأول للزبور بمعنى الكتابة، الزبر. والمعنى الثاني للزبور هو كتاب نبي الله داود سلام الله عليه. بسم الله الرحمن الرحيم وآتينا داود زبورا، يمر عليكم أنه القرآن الكريم، وآتينا داود زبورا. فالزبور له معنيان. أما الذكر كذلك له معنيان، نعرض إليهما إن شاء الله تبارك وتعالى. المعنى الأول للذكر يقولون هو كتاب موسى سلام الله عليه، ويستدلون بقوله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين. يستدلون بقوله تعالى ويقولون أن الذكر هو كتاب موسى سلام الله عليه. وموسى كتبه كثيرة ذكرت في القرآن، منها صحف إبراهيم وموسى، تقرؤون القرآن الكريم. والمعنى الثاني للذكر يقولون لا، الذكر هو كتاب الله تبارك وتعالى القرآن الكريم. وما الدليل؟ يستدلون بقوله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم إن هو إلا ذكر للعالمين. مر على أسماعكم الآيات القرآنية، إن هو إلا ذكر للعالمين، إنا أنزلنا الذكر وإنا له لحافظون. فيستدلون بقوله تبارك وتعالى. إذن بعد أن عرفنا ما هو الزبور وما هو الذكر، يكمل القرآن الكريم أو تكمل هذه الآية التي تليت على أسماعكم ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض، هاي الأن توكيدية في اللغة العربية، يعني القرآن الكريم يؤكد أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. زين، هنا سؤال، ما المقصود من يرثها؟ لما القرآن الكريم يقول أن الأرض يرثها، المقصود من الإرث يرثها يعني يحكمها، يعني يحكم الأرض من المشرق إلى المغرب، يرثها يعني يحكمها. زين، أن الأرض يرثها عبادي الصالحون، بعد ما بينا أن يرثها يعني يحكمها، يحكم هذه الأرض من المشرق إلى المغرب. هنا راح سؤال يطرح نفسه، زين من هم العباد الصالحون الذين قصدهم القرآن الكريم بهذه الآية؟
إن الأرض يرثها عبادي الصالحون. من هم؟ عباد الله الصالحون. هسه على رأيين. الرأي الأول للعامة والجماعة، العامة والجماعة في تفاسيرهم في صدد هذه الآية التي تليت على أسماعكم ماذا يقولون؟ العامة والجماعة شي يفسرون هاي الآية أن الأرض يرثها عبادي الصالحون، يقولون العباد الصالحون هم المؤمنون، هذا رأيهم. يقولون هم المؤمنون هم الذين يملكون ويحكمون هذه الأرض، هذا رأي العامة والجماعة. زين، ونحن نحترم، أنا قلت في ليالي سابقة احنا نحترم جميع الآراء، لكن نجي نعرض الرأي على العقل، على النقل، على الإجماع، على السنة، على أنه اللغة العربية، على أنه العقل، حتى نخرج بحصيلة. احنا نحترم الرأي. قالوا هم المؤمنون هم الذين يحكمون يرثون هذه الأرض. زين، رأي الشيعة، رأي مدرسة جعفر بن محمد الصادق سلام الله عليه، الشيعة الاثني عشرية، شي يقولون؟ الإمام موسى بن جعفر سلام الله عليه يقول الذي يرث هذه الأرض هو المهدي وأصحابه في آخر الزمان ومن تابعه. يقول صلوا على محمد وآل محمد. ثانية يستحقها محمد وآل محمد بأعلى منها. وحديث آخر لباقر علوم الأولين والآخرين الإمام محمد الباقر سلام الله عليه، يقول الذين يرثون هذه الأرض هو المهدي وأصحابه في آخر الزمان، المهدي عجل الله تعالى فرجه الشريف. والذي أكد هذا المعنى رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم في حديث متواتر معروف، يقول لو لم يبقى من الدنيا إلا يوم واحد لطول الله ذلك اليوم حتى يظهر ولد من ولدي اسمه يواطئ اسمي، كنيته تواطئ كنيتي، يملأ الأرض، يحكم الأرض، يملأ الأرض، يملأ الأرض قسطا وعدلا بعد أن ملئت ظلما وجورا. إذن الذي يحكم هذه الأرض هو الإمام الثاني عشر المهدي عجل الله تعالى فرجه الشريف. مهما طالت السنين ومهما طالت المدة ومهما طالت الأيام، لابد أنه الإمام يوم من الأيام يظهر ويملأها قسطا وعدلا بعد أن ملئت ظلما وجورا. لكن الإمام سبحان الله إذا تلاحظ التاريخ والروايات، الإمام حتى لما غاب الإمام أو حتى لما ولد الإمام كانت ولادة الإمام بالإعجاز، كانت ولادة الإمام الثاني عشر سلام الله عليه بالإعجاز، كما نقل الطبرسي وكما نقل السيد ابن طاووس وكما نقلت كثير من الكتب من كتب الشيعة. كانت ولادة الإمام الثاني عشر بالإعجاز. طبعا ولد الإمام 15 شعبان. السلطات العباسية آنذاك لما علموا أن الإمام يزحزح عروشهم، أرادوا أن يصفوا الإمام الذي يكون من بعد الإمام الهادي سلام الله عليه وليس من بعد العسكري. خلي أنه التاريخ يفيدكم. أنا الملا يقول أنه التاريخ يفيد، لا سيما هذا المجلس أنه يحبون تاريخ. السلطة العباسية آنذاك لما علموا أن الإمام المهدي عجل الله تعالى فرجه الشريف يزحزح عروشهم، أرادوا أن يصفوا الإمام الذي يكون من بعد الإمام الهادي وليس من بعد العسكري، لأن من بعد العسكري الإمام المهدي. رادوا يصفون الإمام اللي من بعد الهادي، اللي من بعد الهادي منه العسكري. لما يصفوا الإمام الذي يكون من بعد الهادي بعد ما راح يوصلهم المهدي، لأن اللي من بعد الهادي منه العسكري، رادوا يصفون العسكري سلام الله عليه حتى العسكري ما يخلف الإمام الثاني عشر المهدي. خلي بالك وياي بالتاريخ يفيدك. أرادوا أن يصفوا الإمام الذي يكون من بعد الهادي. طبعا الإمام الهادي ايش كثر عنده أولاد؟ الإمام الهادي عنده 4 من الأولاد، عنده الحسن العسكري وعنده حسين وعنده محمد سبع الدجيل إذا سامعين بي، سيد محمد سبع الدجيل اللي بسام الراء،
وعنده جعفر، طبعا جعفر من ألقابه جعفر الكذاب ابن الإمام الهادي. هسه الروايات يقولون كان عنده تواصل وتواطؤ مع السلطة العباسية آنذاك، لكن روايات يقولون تاب وروايات يقولون ما تاب. مو هذا موضوع الشاهد ولا هذا موضوع البحث.